باغيين تهلاو في راسكم، باغيين تهلاو في والديكم. انا دابا جيت باش نقول لكم كاينه واحد الشركة اللي هي عالميه، اللي ممكن انك يكون فيها واحد الدخل كتعطي واحد المقدار. التسويق الهرمي او المبيعات الهرميه هو نوع من النصب اللي كيوعد الناس بواحد الارباح كثيرة وسريعه، ولكن في الواقع هي غير ارباح وهميه. باش تحمي راسك من هذا النوع من النصب، تحقق من العروض اللي كيوصلوك وما تشاركش البيانات والمعلومات الشخصية ديالك مع حتى شي واحد. الا جاك شي عرض بحال هكا ودخلك الشك وبغيتي تتاكد ان ما عنده حتى علاقة بالتسويق الهرمي، ممكن انك توجه لهيئات الرقابة المختصه، الهيئة المغربية لسوق الرساميل وبنك المغرب، اللي غادي يوجهوك وغادي ياكدوا لك واش هذه العملية قانونية او لا. وإلا لقيتي راسك ضحية ديال شي عملية نصب، توجه للسلطات المعنية باش دير الاجراءات اللازمه. وفي هذا الوقت بالذات من المهم بزاف ان كل واحد فينا وخصوصا الشباب نطوروا الوعي والثقافة المالية ديالنا، لانه نقدروا ب clic واحد نلقاو راسنا داخلين في معاملات ماليه اللي غادي يخلقوا لنا المشاكل. من المهم اننا نتعلموا اننا نفرقوا ما بين الفرص الحقيقية للاستثمار وما بين عملية النصب اللي كتخبى من وراء وعود زائفه. وإلا بغيتي تفهم اكثر على التسويق الهرمي، دخل لهاد الروابط اللي غتلقاهم تحت la vidéo.